السلام عليكم حبيباتي. بس حبيت اشوفكم الشكل النهائي للدشداشة اللي قلت لكم تصليح، يعني مو خياطي بس صلحتها ولو يعني خيطتها من جديد، يعني كلها فتقتها ورديت بديت اخيط من جديد. حبيبات طبعا ما خسرت على الملكانة حتى اشوفكم الشكل مالتها. هو هذا الصدر اللي خياطهم هم، هذا مثل ما قلت لكم بطريقة الفصل. هذا الصدر هم مسوينه بهذا الشكل. انا خيطت بس ردان. شوفوا هذا الردن، هاي الردن الرياضة ما خسرتها، قلت لكم على المكان اللي هي قياسه خاص، الزبونة عندي سمينة. هاي الردن صارت نص ردن خليت لها، طلع شكلها احلى من الاول بهواية. بس اشوفكم الظهر شلون صار. هذا الظهر شوفوا خليت له وسطه هنا، غطيت هذا المثلث البيه. شوفوا هم انطاها شكل بعد احلى. شوفوا هذا الشكل خياطته على خياط، مثل ما قلت لكم خيطين بخيط اسود. انا على الخياط مشيت يعني. هذا الخياط مالت هذا الظهر وهذا الأمام مالتها صارت بهذا الشكل، يعني صار تجديد، يعني من جديد دشداشة جديدة، صار شكلها أحلى بهواية. إن شاء الله يعجبكم حبيباتي هذا الشكل وهذا النصائح، إن شاء الله هم تفيدكم تستفادون منها، وخاصة حبيباتنا المبتدئات إن شاء الله تستفادون من هذا المعلومات.